इधर जाओ इधर जाओ सलाम करो इधर देखो बेटा Ömeden hocamı gibi olur ya trasa. هذا من بنت بعدين مكتب ها بعدين مكتب رئيس انت بعدين مكتب رئيس انت معلوم ايوه بوليس بعدين ايوه ايش انت ما انت ما في والله انت شوف انت معلوم هو والله مسكين ما في معلوم انت هو ما في معلوم الله يهديك والله البركة معلوم عربي انت معلوم عربي بركة من الله هذا الطفل مسكين هو يجي سنة رسول الله اذان هنا كجور معلوم كجور سوي كذا هذا سنة رسول الله بعدين انت سوي دعاء بزوره سوي دعاء الله عشان الله يصلحهم لك ان شاء الله اما انا اجي اخليه يتفسحون ولا يجي يتلمسون ما ينبغي هذا وعلى آله وصحبه الله يفقهنا في الدين يا رب ويعلمنا ان شاء الله يا رب الصلاة والسلام على رسول يا أخي ما تيجي عند القبر وتقول اللهم سامحنا وما شئت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد يا أخي يا أخي أنت هنا السنة السلام بارك الله فيك أما أنك تيجي تتحرى الدعاء عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم هذا ليس من السنة يا أخي النبي صلى الله عليه وسلم يقول أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد أيوة يا أخي الله يجزيك إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي ولو كنت أعلم الغيب ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني من السوء هاي زور صحيح الكلام ده ولا مو صحيح؟ أيوة تحب النبي لاتبع سنته قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله محبة النبي صلى الله عليه وسلم باتباع السنة الله يصلحنا ويصلحكم الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة والسلام आगे दीवारों पे पर्दा سلم على رسول الله خلي الجوالات لا تنفع لكم في الآخرة إلا العباد الجوال يا رجل أصلا سنة هنا يجي آداب الاحترام
انت ما في برا، في مسجد رسول الله، بيت من بيوت الله. ها؟